الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذ يعني انت الهوى، تعرف شو الهوى؟ والله العظيم بالنسبة لي انت الهوى والدواء والشمس. ما بتصور انا وقت بشوفك هيك شو بيصير فيني يا استاذ. على راسي يا سليمان. لا فيها هيك؟ ايه.